شو صاير؟ روحي اسألي يلي اسمه بدر، مو معقول شو انه مستفز. جيتي وطي صوتك، عنا ضيوف. ما بيهمني إذا عنا ضيوف. أنا عن جد بعتذر، بس هي معصبة شوي. مو مشكلة. تفضلي هاي الشنطة. بدر؟ بدر الزمان؟ ايه ايه انت شو ما عرفتني؟ والله وشك مو غريب علي. مو انت سمير؟ ايه انا، الحمد لله انك تذكرتني. تعال هون طمني عنك. كتير منيح. انت تغيرت كتير، صاير شب حليوة. صح تغير شكلي، بس وضعي مثل ما هو. بس انت لساتك مثل ما كنت قبل، ما تغيرت ابدا، مثل زمان. فورا عرفتك من صوتك، بس انت نسياني. شوف هي جيتي، تذكرتها اللي كنا نلعب معها لما كنا صغار؟ هلا ما بترضى تسلم علي. احكي لي انت عن حالك، كيفك؟ منيح، عم اشتغل بهذا البيت. كنت قبل بالجامعة، ولما أبي تعب ومرض اضطريت اترك الدراسة كرمال اشتغل وساعده. انت احكي لي عن حالك. كتير مبسوط اني رجعت، صار لي زمان ما اجيت.